الله تعالى وبركاته. هاد الفيديو ديال خاص ديال دوزيام بكالوريا ديال كيفاش كنحسبوا لي دوتاسيون، ونكملوا على الفيديوز ديال اللي فاتوا. المهم هاد التمرين كيكون موراه لي بلان دامورتيسمون او لي مود ديال دامورتيسمون. كيكون حتى في داخل في الوطني. كيقول لك كيعطيك واحد السؤال، كيقول لك باسي اي اورغانيزمون دو دوتاسيون. المهم 2018 2012. المهم كيعطيك واحد السؤال ديالو الخاص ديالو. المهم عندنا لوبجيكتيف ديال هذا الشيء هو اصلا كنهضروا على كومون كالكولي اورغانيزمون دو لا دوتاسيون، كيفاش كنسجلو في الجورنال وكنحسبوه. مثلا عندنا واحد ليكزيرسيس، un matériel du transport était acquis le 13 شهر 7 2018 pour un montant de 400,000 درهم hors taxe amorti selon le mode linéaire. عقلنا المهم الفيديوز اللي عملنا لو مود دامورتيسمون ديغريسيف لو مود دامورتيسمون لينيير. هذا خاصة قال لك حسب لو مود دامورتيسمون لينيير، يعني كوستون. لينيير هي كوستون. sa durée de vie probable est دو 5. المهم مدة الحياة ديالها هي 5 سنين باش تسال. المهم عندنا السؤال travail à faire calculer l'organisation de la dotation de l'année 2018. يعني نحسبوا دوتاسيون ديال 2018. عندنا اول حاجه شنو نحسبوا الدوتاسيون اي كومون كالكولي. كيفاش كنحسبوا هاد الدوتاسيون؟ مثلا عندنا نعملوا واحد صغيره، يعني نعملها لو طو. نهضروا شويه لو طو لينيير هي لو طون كونستون. فعل اللي عملنا فيديو الاولانيه اللي عملنا لامورتيسمون كنعملوا لو طو لينيير هي لو طو كونستون، يعني عاديه سامبل. شنو كيساوينا 100 على ان. شنو هي ان هي la durée d'utilisation de l'immobilisation، يعني كيساوي النومبر داني. ان كبيره هي النومبر داني. شحال ديال الاعوام عندنا 5 سنين. هي النومبر داني هنايا عندنا هي 5 سنين، يعني لا ان غروند ان هي نومبر داني عدد الاعوام. غنمشيو لو طون كونستون. شنو كيساوي لو طون كونستون ولا لو طون لينيير؟ فحال كيساوينا 100 على نومبر داني، يعني كيساوينا شوف غنمشيو غنعملو 100 على 5. نومبر داني شحال عندنا 5 سنين. غنعملو 100 على 5 كيعطينا 20%. هادي مزيانه. غنمشيو دوتاسيون. شنو هي دوتاسيون؟ هي انويتي. بحال اللي عملنا في لو بلان دامورتيسمون، عملنا لانويتي كوم دامورتيسمون فينا. هذه هي دوتاسيون. بحال دوتاسيون هي لانويتي، يعني دوتاسيون واحده انويتي. شنو كيساوينا انويتي؟ كيساوينا فالور دونطري فوا لو تو فوا 1 sur 2. دابا شنو غنحسبوا ان. عندنا الغرض في ان. شنو هي ان؟ لانويتي كيساوي فالور دونطري فوا لو تو فوا 1 sur 2. ان شنو هي؟ ان هي نومبر دي موا، عدد الشهور. يعني ان شنو كتساوينا نومبر دي موا او عدد الشهور. بحال نعملوا واحد سلم صغير هيدا. المهم لي موا عندنا لا دات داكيزيسيون. عندنا لا دات داكيزيسيون 13 شهر 7 2018 هو هذا. عندنا هو لا دات داكيزيسيون شريناه نهار 13 شهر 7 2018. هي غنعملو دابا هاد ان. شنو هي عدد الشهور؟ شنو هي الشهور؟ هو هادو يعني نحسبوه من 7 حتى شهر 12 حتى يكمل العام. يعني ما لانويتي باش نفهمكم، لانويتي ما كيتعداش من فوق 12. ماشي بحال كوميل دامورتيسمون كيفوت 12 كيفوت 60 شهر كنحسبوه على اي. المهم اللي كان عندنا في عدد الشهور كنحسبوه. اما انويتي ما كيتعداش العام، يعني اخر ديالو العام هي 12 على 12. المهم انويتي علاش كنقولوا انويتي؟ هي وحده يعني العام، يعني ما كتعداش العام. كوميل دامورتيسمون هي لا سوم دي زانويتي. المهم ما عندناش. المهم بغينا غير نفهموكم هاد لي موا باش نحسبوا 1 sur 2. كنعملو لو موا هي مثلا الشهور نعملو من 7 الا ما بغيتيش تعملها هنا اعمل يدين. بحال 7 8 9
10 11 12 يعني 6 1 7 8 9 10 11 12 يعني 6 عندنا. يعني لومبر دو موا اي دو 6 ان اي تيكال 6. المهم هي عملنا. دابا نمشيو هنايا عندنا دوتاسيون كيساوي لنا انويتي. دابا نحسبوا دوتاسيون فالور دونطري فوا لو تو فوا 1 سور 2. فالور دونطري شحال عندنا؟ ها هي فالور دونطري شحال شريناها ب 400,000. ها هي ها هي. ولو طو عندنا حسبناه عطانا 20%. و ان حسبناه عطانا 6 شهور. ها هي 6 موا. الدوتاسيون ديال 2018 دابا نحسبوا الدوتاسيون ديال 2018 كيساوينا 400,000 فوا. غنعملوا هاد العلاقه. دابا نعملوا هاد العلاقه 400,000 فوا 20% فوا 6 ديفيزي 12. دوتاسيون ديال 2018 نحسبوها والله ما حسبتها عاد. ها هي غنعملوا شحال عندنا 400,000. عندنا 400,000 كنضربوها 20% في 100 كنضربوها في 6 sur 12 تعطينا 40,000. يعني كتعطينا 40,000. هذا هو الدوتاسيون ديالنا. دابا عندنا بي صغيره شنو هي اورغانيزمو. حسبنا كيفاش نحسبوا لو دوتاسيون. دابا كيفاش نحسبوا اورغانيزمو كيفاش نسجلوا لا دوتاسيون في الجورنال ديالنا. المهم عندنا الجورنال نحسبوه هنايا. عندنا هنايا لا دوتاسيون دائما ملي كيكون دوتاسيون يعني الدوتاسيون هي كونستانطاسيون فحال الدوتاسيون كيكون في دي بي ان دي بي 2. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون كوربوريل يعني لو كونت دو لو نيميرو دو كونت ديالو يعني 61 دائما كيكون في 61 61 93 كوربوريل. ونعمل امورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور. امورتيسمون شنو كيكون اصلا كيكون دائما كيكون في كلاس 2. يعني لامورتيسمون كان امورتيسمون كومي دامورتيسمون يعني امورتيسمون هي كتساوي كومي دامورتيسمون 28 34. كيفاش نسجلو؟ هذا هو هذا الا كان عندنا غوبريز اش حاجه كان عندنا ناقص هنايا كتعملوا هذا ما كيتسجلش. هذا كيرجع هنايا دي بي الاخر كيرجع غوبريز مثلا غوبريز ولا انا اصلا هذا نكملوا ان شاء الله باش تفهموا مزيان. المهم هي اصلا عطانا بشحال عطانا الدوتاسيون ديال 2018. انا عملت 2011 2018 عطانا 40,000. كتسجل هنايا 40,000 في الديبي كتسجل 40,000 في كريدي. سهل. بما ان كملنا دابا كنتمنى يعجبكم ان شاء الله وكنتمنى تشتركوا في القناه ديالي ان شاء الله. بما نزيد نشجع راسي ونشجع هذا اصلا كان فهمتي ما فهمش بزاف يعني ما كنفهمش بزاف يعني اللي كنفهم كنبارطاجيه لكم. اصلا كينفع لي وكنفعكم ان شاء الله. شكرا على المشاهده. كنتمنى لكم النجاح كامل سواء من اصدقائي سواء لي وسواء الجميع ان شاء الله. شكرا على المشاهده.